السلام عليكم. نبدأ لفلفة شوية. بيطول لودنج. اوكي وصلنا. لازم نبحث عن آثار. لا ما جبنا. أيوة جبناك، ما تنحاش. ناخذ عينات لحم وبعض المعلومات عن هذا الحيوان. جميل جبناك. لازم الظاهر نواجهه أو شيء من هذا القبيل. الظاهر لازم أجمع كل الرسومات الموجودة. بتأكد من شيء الحين، إذا صارت أوكي. أول مرة أصيده. حلو. شو المطلوب مني الحين؟ خلنا ناخذ لفة قدام. ما نبي نتحرش بهذول، فكونا منهم. لازم أروح أبحث عن معلومات زيادة للوحوش. معلومات إضافية لنفس الحيوان. أبدأ أصيدكم ولا ما نقدر؟ ما أقدر، أسحب عليكم. أوكي، هذه معلومات إضافية لنفس الوحش اللي نحتاجه. رسومات إضافية، آثار، أقدام. عشان تبطل لك المهمات الجاية لازم تجمع الأثار هذه عشان تكتشف الحيوان الجديد اللي لازم تسوي له مهمة. أنا اكتشفت لي واحد بس ماني مسوي الحين. عندي وحشين غير هذا لازم اكتشفهم. دقيقة بتأكد إذا فوق في آثار. أوكي، خلينا ناخذ من هذا اللون. فطر ما فطر، حاول انك تجمع كل شيء تقريبا في الماب، من ضمنها الأحجار المهمة هذه. تحت في آثار لازم أروح له. في حيوان شافني. ابعد. لقيناه. هذا مو مال تخفي، هاي مشكلته، مو مال حق تخفي. ما أبي أواجه صراحة، فكنا من شرك. يا ليل فكنا بس، ما أبي أواجه، فكنا. يا ليل ما أبي أواجهك، فكنا من شرك. يا ليل. يا أخي مشكلة إذا ما تبي الكائن تواجهه. ما بيواجهه صراحة، يهمني الحين إني أجمع معلومات عنه، مو إني أواجهه. لا لا يا ليل، أنا صراحة بنسحب، ما أبي أواجهه صراحة، لأنه مو وقتها الحين مواجهته، ماني رايق له. أنا جاي عشان أجمع معلومات، مو جاي عشان أواجهه. في هذولا خلينا نجيهم، أو القطار هذولا احتمال يساعدون. ما ودهم يجون بعد اخويانا هذولا ويانا. اوكي اختفى او نساني، ما الله ما اتوقع انه بينساني. Okay، هذا على طريقنا ولا لا؟ Okay، في اثار هني او حك وجهه مني او ايا كان. رسومات كبيرة. جمع قد ما تقدر من أي شيء، ما تدري متى تحتاجه. طريقة مني كان ولا خلينا نمشي عكسه. المفروض هذه آثار تلمع، مدري ليه ما خلوها تلمع، أو إني اكتشفتها من قبل ما غيت عليها. أيوة، خلينا ناخذ قد ما نقدر من معلومات. شايفني؟ لا مو هم. شو اسمه الصغار هذول، فكنا منهم، مو رايق لهم صراحة. الوضع الحين تجميع معلومات الأشياء هذه المهمة. المواجهات خلها مهمة عشان على الأقل إذا خلصتها تنحسب لي. الحين شو الفايدة إني قاتله؟ لأن بعثة إذا شو اسمه وصلت إني بأنهي عليه ينحاش يختفي من الخريطة، فتعب يكون كله بدون فايدة. لأن بعض الأشياء اللي بتجمعها الحين تحتاجها بعدين، بعض الدروع، بعض أيا كان. ما أحتاج أصلا إني أقاتل شيء حاليا، مو تفكير إني أقاتل. هذا التنين الأخضر إذا ما خاب ظني. لا، إذا بتحرش فيه خذ بيض من هني على طول بيجيك. أوه. ما جيت إلا بالوقت الغلط صراحة أنت. صراحة جاب الوقت الغلط، مو رايق له صراحة. يبي ينام أبى أمشي وكأنه مو موجود، بس إذا ما ينام مشكلة. هو نايم ولا لا؟ أيوة نايم، فكنا من شرك، ماني رايق لك صراحة. تدري ليتني جايب لي شو اسمه فخ عشان أقدر أصيده. ولا خلنا نروح نواجهه. طيب قاعد مني ولا لا؟ لا، هذا المخيم مشكلة، يعني مو شيء مهم. توقعته مو المخيم. في واحدة بقت أي كان، والحجر هذا بعد طلعنا بعد ل. اوكي، خلنا نعود. اهم شيء طلعنا الكائن هذا، في احتمالية الحين نقدر نسوي له مهمة. خلنا نتكلم يا الشايب اللي هني. وين هني؟ المفروض اني اكتشفته، لازم اجمع المعلومات كاملة، مشكلة. بعدين لازم اروح المنطقة هذه اجمع منها معلومات. دليل. اوكي، طلع لنا الوحش هذا اللي تونا واجهناه، وانا طيب اكتشفت هذا، بقى الوحش الثالث اللي هني هذا. دقيقة خلنا نروح المال. أشياء مهمة. لا الحين ما تبطلت، لازم اخذ تكون المعلومات كاملة فل عشان تبطل مهمته. عندي مهمات جانبية هني. من كتل اللحم، هذه سهلة بسويها الحين واخلص نفسي، بس هذه صعبة خلها بعدين. خلنا نخلص من كتل اللحم هذه، شيء بسيط، نذبحنا واحد طلع قطعتين لحم منه. مستحيل الآن، لأن مهمة بسيطة، بس اللي بيجي وياي بيكسب نقاط أتوقع، أو ما أدري والله، مو متأكد، بس الأغلب ياخذ نقاط كخبرة والأمور هذا اللي. ما كان هذا أتوقع ما في حيوانات يمديني أهزمها عشان أطلع منها كتل لحم، ما كتل لحم بلا فيه، بس صعبة تدري لين انتبهت انها صعبة، مو معقولة من هذول بس اللي بيطلع منها كتل لحم، عرفتوا هذا اللي بيطلع منها كتل لحم. يعني الوضع صاير صعب ولا انا غلطان؟ يعني واضح ان الموضوع صعب في هني بالمنطقة هذه. في كأني شفت، ايوه هذا، خلنا نصيده. اي هذا ما صدته من قبل. هذه اللي بيطلع منها كتل لحم ولا شيء ثاني؟ اتوقع شيء ثاني اللي راح يطلع منه لحم، بس الحيوانات اللي هني ما اذكر انه في شيء طلع لي لحم غير هذا اللي الشغلتين. قطعتين من كتل اللحم، يعني معقولة وين يكون هذا كتل اللحم هذا؟ أنا متجه للطابن أتوقع، يعني هني مفروض يكون كتل لحم، يعني شنو اللي مفروض أذبح يعني يطلع كتل لحم؟ شنو اللي بيطلعني هني كتل من اللحم؟ شي غريب صراحة. حتى الحيوانات اللي هني ما أتوقع إنها تطلع لي كتل من اللحم. ولا شي غريب. شو الوحش اللي من ممكن يطلع لي كتل لحم موجود بالمنطقة هذه؟ شنو من ممكن يعطيني لحم هني؟ يعني الحشرات هذه؟ لا ما أتوقع. ما تعطيني هذه، مستحيل. شنو اللي يعطيني كتل لحم هني؟ في حيوان يعطيني لحم هني وانا مو منتبه له. الظاهر ما في الا لازم نكتشف الشيء هذا بنفسنا، لانها مستحيل الديناصورات الكبيرة، لان هذيك تعطيك اشياء ثانية، يعني صيد سمك يمكن، معقولة؟ حتى ما يصير الصيد هني، ما يصير حتى الصيد هني، شيء غريب. للحين أنا مو مستوعب شو الشيء اللي هني ممكن يعطيني لحم. يعني المشكلة اني قاعد احرق. لا ما اتوقع. الاعلان يعني. ما اتوقع من هذا اللون، ولا ممكن هذا اللي يعطيني لحم؟ لا ما اتوقع. ما يعطوني لحم. الشيء الموجود هني ممكن يعطيني لحم، يعني هذا اللي معقولة؟ لا ما اتوقع. ما ينصادن هذول، شيء غريب. شو الشيء اللي هني ممكن يعطيني لحم؟ طبعا مو هذا ولا مستحيل. نحاس. شيء غريب. شو الشيء اللي ممكن يعطيني لحم؟ تسليم كتلة من اللحم، ثنتين بعد مو واحدة. خلنا نلقى لي واحدة أول شيء بعدين نتفاهم بالثانية. شيء فعلا غريب. الشيء المهم او الشيء الممكن يعطيني لحم هني، جثة نفس هذه. هذا اللحم معقولة؟ هذا المعقول اللحم اللي ممكن اسلمه. الحين شلون بطلع هذا الكلام؟ طريقين مسدودات، هذه المشكلة. لا تقول لي إذا طاح خلاص طاح علي، والله بتكون لعانة مو طبيعية. عاد أقرب مكان وين من المخيم لي؟ مني ولا مني؟ أتوقع مني. بس ما ادري، ما اتوقع اني اقدر ادنق وهو وياي. ما اقدر، لازم يعني المشوار الصعب. اذا طاحت الكتلة وراحت علي والله مصيبة، ما في مجال اجل. لان ما حد بيخليني اسوي شيء الا مهاجمني. الحين مخيم ما يصوب صدق، مخيم من هناك ولا مني؟ والله ما عاد اعرف طريقي الحين. اتوقع ان العكس، يمين من هنا اتوقع. لا لا، النحش مو مني الطريق ابدا، مو مني. ولا منك والله ما ادري، مو مثبت حتى المنطقة اللي انا جاي منها واللي رايح لها. هذه المشكلة يا أخي، طلعت هذا المقصد بكتلتين من اللحم، سخافة إذا كذي. المهمة الحين دقيقة دقيقة، مشكلة ما ودي أبطل الكتاب ويطيح علي هذا، الظاهر إنها راحت علي، بس خليني أتأكد. وراي دقيقة دقيقة، شلون من المفترض إني أجيها؟ مني الطريق، والمفروض إنه مني. فوقي المفروض يكون، المدخل المفروض من وين؟ من هني معقولة؟ معقول انه من هني؟ اي هذا هو الطريق، بس اقدر اتسلق وهو وياي هذا؟ ايوه اقدر اتسلق. اذا هذه كتلتين من اللحم والله سخافة صراحة. لان هذا لحم معفن، شو الفايدة فيه؟ شيء غريب صراحة. غباء صدق غباء. كتلتين من اللحم طلعت هذه، الحين لازم اطلع يمين مني. غباء والله غباء، كتلتين من اللحم. أخ أنا مو ناقصكم. وين حنا؟ من وين أخذناهن؟ في شيء معين تاخذ مني؟ لا، احنا أخذناها من هني صح؟ مو هذا، احنا أخذناهن من منطقة هني. صوب احنا كنا مني، جينا المنطقة هذه، أخذناها من هني ولا من وين؟ تدري نسيت من وين أخذتهن؟ أتوقع إنه هني، أتوقع إنها من هني. أخذت كتلتين من اللحم، الكتلة من هني، بس غريبة. لا تقول لي لازم منطقة ثانية. تكون لعانة صراحة. من وين اخذت انا؟ والله نسيت. انا من وين اخذت اللحم هذا؟ اخذته من زاوية ولا من وين؟ قدام شوي ولا؟ لا، اتوقع اني اخذته من المنطقة هذه، بس ليه مو راضي يطلع لي؟ لا تقولي مكان فيه ثاني. يا ليل، كل مرة لازم تجيبها من منطقة، والله مشكلة. اي هذه هي الطاقة، يبي لها وقت عشان تطلع. بذرة؟ لا مو بذرة. يا أخي هذه. سي، يا لا. دقيقة، هذه شنو اسمها؟ قتل بذرة قوة؟ لا مو هذه، لا ولا حتى هذه. أيوة من هني. أوكي، المنطقة هني مو هناك. أنا أدور بالمكان الغلط، قايل إني أنا نسيت أصلا من وين جبتها. أمكم خلونا نخلص المهمة اللي مو راضية تخلص. كان طريقنا صح مني ولا من وين؟ أتوقع لا، طريق ثاني. إيه مني الطريق. طيب مني؟ لا منك. لا لا يا حشرة، يا حشرة، صدق انك حشرة. خلنا نسلم وما نفتك منها. شو تفتشين انتي؟ تمام المهمة. شنو كنت تتعبثين فيه داخل هني؟ واخيرا افتكينا من المهمة. سخيفة المهمة وصعبة بنفس الوقت إذا ما تعرف وين رايح. زين ما واجهنا واحد من الوحوش الكبار اللي راح يغثني شوي على ما ألقى اللحم أو كتلة من اللحم على كلامهم. Okay، خلصنا هذه. خلنا نروح نتأكد من الشيبة كل مرة إذا عنده أي شيء تقوله. عندك شيء تقوله يا الشيبة؟ لا. Huh? ما أتوقع إنه في شيء ممكن يعطيه، بس نتأكد. في نقطة، لا، خلينا نشوف مهمة بعد تكون خفيفة، ما نبي المهمات تتقشر. كانت المهمة الأخيرة، لا هذه خلها بعدين لأنها راح تغثني وأنا مو ناقص لها. قم بتسليم 4 حفوات حفورات منسية. أوكي. ذبح هذا منه. هذا مو صعب، بس المشكلة انه بياخذ وقت. نفس الشي هذا، لا يتحرشون فيك واحد من هالديناصورات الكبار، هو اللي بيأخرك بس. خلنا نشوف هني. أحداث، شو الجائزة اللي ممكن يعطوني إياها إذا سويت هاي؟ مشكلة يقولك خلال 50 دقيقة صيد مرتين هذا وهذا، هذا 4 خلال 50 دقيقة. هذا يبي له فريق كامل صراحة، ما ينفع إنك تدشها بالحالك. خلينا نشوف المهمات المتاحة عشان نساعد أحد الناس الموجودين. هذا عنده هذه مكتملة من طرفي. أنا اللي ودي على واجهة، هذا، لأن صراحة ودي على أشياء منه. خلينا ندش وياهم. لأن صراحة أنا أبي أشياء من نفس الديناصور. مشكلة، جاري التحميل. المهمة في واحد بيدخل قبلي وانا ما دخلت. Okay. Okay. Nergigante, the only one who wants to find Zorah Magdaros more than we do. هاي صح. Okay، حلو. روقان ما له داعي. المهمة فوق، لازم نلف لفة كاملة عشان نوصل له. What the؟ أعطاني وحدة صح. جلد لي من بدايتها. دقيقة، هذا الشيء يبي. أنا هني والمهمة وينها؟ هناك. كل مرة بضرب له مشوار، والله مهزلة. يمديني أوصل له خلال 50 دقيقة ثانية؟ ما أتوقع، بس بحاول. لأنه يحتاج منا يا أخي أشياء. والله ظلم إذا إنه هو بهالسرعة. والله ما أتوقع يمديني، ما يمديني أوصل له، لأنه يحتاج منا معلومات. نفس الجناح ولا مو هذا اللي. ما يمديني، ما يمديني أوصل له. يا أخي أبي منه عينات اللي هي الجناح وأشياء منه. دقيقة، أعطوني منه. أوكي، ما خيبوا أملي. أحس إنهم كانوا يقدرون يخلصونه بدوني. أول اثنين كانوا موجودين بالأساس. كل مرة لازم أكلم هالشيبة إذا انضافت معلومات على الحيوان نفسه. وين هو؟ هذا اللي كنا نواجهه تونا ولا هذا؟ مم. كل هذا خلال كم المدة؟ 50 دقيقة. هذا خلال نص ساعة لازم تسوي كل هذا، وهذا خلال 50 دقيقة، وهذا خلال 30 دقيقة. دقيقة خلنا نتأكد، خلنا نصعد فوق نتأكد من الدروع والأمور هذول، وفي احتمالية نقفل من بعدها. Want something making? تشكيل المعدات، أيوة في لبس اللون الأول هذا، أوكي في هذا من بعده، هذا نظيف وهذا بدم أو بصمات. أوكي بصمات، هذا مو دم، في غيره. بس أنا الطموح عندي هذا اللبس إنه بالأحمر، هذا البنفسجي ما عجبني، أبي اللي بالأحمر غير هذا. تفكير هني بس، هذا يبي لازم أذبح ملك التنانين مرتين، هذا بسبب إن الندرة 8. في احتمالية إن أصنع السلاح هذا، بس يبي له موارد صراحة، والموارد مو موفرة حاليا، لازم أذبح نفس الديناصور هذا أكثر من مرة عشان أقدر أصنعه. خلنا نشوف السلاح اللي أنا عندي فيه له سلاح شيء أقوى شيء اللي هو 600. المطرقة إيش وضعها؟ أقوى شيء 1000 وشوي. أوكي المطرقة تكون أقوى صح؟ بالنسبة لحد الظاهر، بس قوية تكون، بس بطيئة أتوقع، يعني وقت أضرب. خلنا نشوف هذا السلاح شو وضعه. ما أدري إيش السلاح هذا أقسم بالله، سخافة. زين نشوف شو وضع هذا. هني هذا بس 700. إيه، مو هذا، هذا 300 ما توفي، 300 ما توفي. نفس الشي هذا ضعيف، هذا بعد ضعيف. وهني شو وضعه؟ 720. أنا يعتبر أول سلاح ذاك هو الأقوى بين تقريبا، وهو يا المطرقة. هذا ضعيف حتى. السلاح هذا كأني بدغدغ، هذا كويس بس مو بالقوة المطلوبة. في هذا قلنا هذا كم؟ 1008. المطرقة أقوى سلاح حاليا، من بعد هذا السيف الكبير. فلازم نهزم أكثر من مرة. هذا خلها بعدين. خلنا نشوف هذا القطو اللي عندنا. Okay، طلع لي الدرع هذا. حلو شكله. هذا اللي طلعنا قبل شوي ولا لا؟ والله ما ادري. Okay، Okay، تغيير توق المعدات. Okay، هذه التنين فوق. Okay، هذه شغلات واجد فيها. نشوف هني. لا، مو هذا الدواء، هذا ناقصني بس واحدة، واحدة من كل واحدة ولا شلون؟ لا تقولي لي كل واحدة لازم نصعب 5، تكون مهزلة. هذا خلصنا منه، هاي مشكلة يا ليل. دقيقة، احنا ما نبي نصنع، نبي نزيد قوة اللي عندنا. ناقصتنا خام الصهر. يلا اجل خلنا نقفل اجل. لا مو مني. وننهي البث بالمنطقة هذه. يلا مع السلامة.